معلم في إحدى القرى السودانية في منطقة اسمها ريف المناقل، وإخوان السودانيين يعرفونها. هذا المعلم كان يدرس في مدرسة ابتدائية في قرية ريفية، والوضع المادي تعرفون تعبان، وحالة الناس الاقتصادية تعبانة. كان يدرس المرحلة الابتدائية بنات، وخصوصا نسميها حنا في المراحل الأولية، أولى وثاني وثالث، كان يدرس هذه المرحلة. كان هذا المعلم يدرس الطالبات، وكان أثناء تدريسه للطالبات يلاحظ أنه في بنت خارج المدرسة من الشباك يشوفها واقفة تتفرج على الدرس، فكان يستغرب منها. طبعا طقس عن حالها وعرف إنها بنت فقيرة، أبوها متوفي وهي تعيش مع أمها، وعندها أخوانها الصغار، هي تساهم مع أمها في تربية أخوانها الصغار. خلاصة الكلام، كان هو يستمر في شرح دروسه، وكانت البنت هذه تبيع الخبز جنب المدرسة، ولما تبدأ الدروس تبدأ هي تتابع الدروس من الشباك من برا، لأنها ما تقدر أنها تنضم للمدرسة، لا وضعها المالي يسمح لها ولا مصاريف المدرسة تقدر عليها. المدرس هذا في يوم من الأيام وهو يشرح لطالباته أعطاهم سؤال صعب شوي وحط عليه جائزة، ثم تفاجأ أنه ما في واحدة من البنات الموجودات في الفصل جاوبت. ثم لفت انتباهه أنه البنت اللي خارج الفصل بائعة الخبز قاعدة ترفع يدها، فقال لها قربي يا بنتي قربي، تعرفين الجواب؟ قالت ايوه اعرف الجواب. قال اعطيني الجواب. اعطته الجواب، واذا الجواب صحيح. انبهر هذا المعلم من هذه البنت، وقرر قرار داخلي داخل نفسه انه يتبنى هذه البنت علميا. راح وكلم مدير المدرسة وقال له هذه البنت انا بدفع جزء من راتبي، كان راتبه ضعيف يا جماعة، بدفع جزء من راتبي مصاريف للبنت إنها تختبر الاختبارات. أنا ما أقدر أدفع مصاريفها أنها تدرس وتستمر في الدراسة في المدرسة وتحضر وتدفع مصاريف المدرسة، أنا ما أقدر، لكن أنا بدفع مصاريف حضورها للاختبارات، فتسمح لها؟ فقال له المدير ما عندي مانع، إذا بتدفع رسومها ما عندي مانع. وفعلا دفع رسومها. ثم حضرت هذه البنت وكلم المدرسين الآخرين وقال لهم يا جماعة البنت هذه ما راح تحضر معاكم في الفصل، بتحضر من الشباك، هي تبيع الخبز برا، ولما تنتهي من بيع الخبز أول الصباح وفي الفسحة تحضر معاكم عن طريق الشباك. وافقوا كل المعلمين، وفعلا بدأت البنت تحضر الدروس وتدرس. المفاجأة العظيمة يا جماعة الخير إنه البنت في نهاية السنة كانت هي الأولى على المدرسة في المرحلة اللي هي تدرسها. تفاجأ الجميع من شدة نباهة هذه البنت وذكاء هذه البنت الصغيرة. ثم استمر هذا المعلم في دعمه لهذه البنت حتى تخرجت من الابتدائي، ثم انتقلت للمتوسط بنفس الطريقة، ثم انتقلت للمرحلة الثانوية أولى ثانوي، وكان في هذه اللحظة عندها أخ استطاع أنه يعمل على عربة كرو يبيع ويشتري، واستطاع أنه يضمن لأخته أنها تدخل المرحلة الثانوية. في هذا الوقت المدرس هذا حصل على عقد عمل في إحدى الدول الخليجية، وخرج هذا المعلم لهذه الدولة الخليجية وبدأ يعمل كمعلم في هذه الدولة الخليجية. وبعد سنوات، طبعا هو يتردد على السودان، وبعد سنوات، بعد حوالي مضي 16 سنة وهو خارج السودان، قرر العودة النهائية للسودان. ولما رجع للسودان كان رجع معه أحد زملائه السودانيين أيضا. كان هذا المدرس السوداني زميله عنده ابن يدرس في كلية الطب في جامعة الخرطوم، فاضطروا ذاك اليوم صاحبنا المعلم وزميله اللي هو والد الطالب هذا في كلية الطب انهم يزورون الولد هذا في كلية الطب، وراحوا فعلا وزاروا هذا الابن، وبعدين جلسوا في الاستراحة في البوفيه. وهم جالسين في البوفيه هم الثلاثة، فيه امرأة عليها بلطو أبيض ومحتجبة بحجابها وجالسة بعيد كذا تناظر المجموعة هذه بنظرات قوية جدا، نظرات غريبة جدا جدا.
انتبه لها صاحبنا المعلم هذا، وقال لابن زميله اللي هو طالب كلية الطب، قال له يا ولدي شوف هذه اللي قاعدة تناظرنا من اليوم طالع فينا، يا أخي انتبه لها، شوفها يا ابني من هذه. فالتفت هذا الطالب فقال يا أستاذ فلان ما عرفت هذه؟ قال له، قال هذه البروفيسورة فلانة، هذه أصغر بروفيسورة في الجامعة، وهي تدرس طلاب المستوى السادس في كلية الطب، وهي معروفة بعلميتها القوية. وفي هذه اللحظة وهو على هذا الوضع، وإذا بالمرأة تقوم من طاولتها وتيجي لطاولتهم تنكب على رأس هذا الأستاذ وتقبل رأسه. الرجال تفاجأ، امرأة تقبل رأسه وتريد تحضنه من شدة ما هي مشتاقة إليه. قال لها يا أختي إيش الموضوع، إيش السالفة؟ قالت يا أستاذي ما عرفتني، يا أستاذي ما عرفتني، أنا فلان الفلاني، أنا بائعة الخبز، أنا طفلة الشباك عند المدرسة، نسيتني؟ يقول في هذه اللحظة بدأت عيوني تغرق بالدموع. الدكتورة البروفيسورة العالمة هذه اللي يشار إليها بالبنان، أنا ساهمت في صناعتها بعد توفيق الله سبحانه وتعالى، أنا ساهمت بانتشالها وصنعت منها هذا الإنسان الناجح المفيد للأمة، المفيد لوطنه. والله يا جماعة الخير شعور غريب. يقول غرقت في البكاء، حسيت بشعور غريب، نسيت كل شيء سويته في حياتي ولا تذكرت إلا طفولة هذه البنت المسكينة اللي وفقها الله سبحانه وتعالى وأصبحت بهذه المكانة. يقول كفكفت دموعي، ثم عزمتنا على بيتهم ورحنا لبيتهم استقبلتني والدتها واخوانها استقبال حافل وأكرموني أيما إكرام. حسيت فعلا بقيمة المعلم الحقيقي.